السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة مع فيديو جديد، عطل في سيارة فولكس جيتا موديل 2008. العطل اللي في السيارة اللي معانا إنها مش بتدور. صاحب السيارة كان شك في طرمبة البنزين، وفك طرمبة البنزين وفعلا راح للميكانيكي وغير القلب بتاع طرمبة البنزين، وجي ركبها تاني في السيارة، ولكن ما زال العيب موجود ان السيارة مش بتدور. رغم اني لما رحت للسيارة، لما بفتح كونتاكت واشغل السيارة بسمع صوت طرمبة البنزين. من لوحة العدادات مفيش مشكلة كبيرة ظاهرة معايا، مثلا مشكلة من حساس الكرنك، مشكلة من لمبة التشيك ظاهرة معايا. كل الأعراض اللي في السيارة طبيعية. فقلت لازم ابدا بطرمبه البنزين، برضو اتاكد ان هي بتخرج بنزين، عشان ابقى متاكد اول حاجه من ضغط البنزين ومن وصول البنزين لموتور السياره. فهروح للكنبه الخلفيه. اهي الكنبه الخلفيه، هبدا افكها عشان اوصل لطرمبه البنزين وابدا اعمل الاختبار على الطبيعه. تمام، هنا وصلت لطرمبة البنزين، وكان فيها فيشة راكبة في فيشة الكهرباء وخرطومين البنزين. فكيت أولا خرطومين البنزين، وطبعا الفيشة كانت راكبة في وقت الاختبار. وهبدأ أدور السيارة. المفروض إن البنزين يخرج معايا من أحد الفتحتين دول، وبالذات الفتحة اللي من تحت، لأن هو مديني سهم إن ده سهم الخروج. ولما فتحت كونتاكت لا، ما خرجش بنزين خالص، رغم ان انا سامع صوت الطرمبه. تمام، فكده معناها ان وصل لها كهرباء وان هي شغاله. فتشخص الموضوع باني في سدد، اكيد في سدد في طرمبه البنزين. ولكن صاحب السياره اكد لي ان طرمبه البنزين اختبرها عند الميكانيكي، وفعلا كانت بتخرج بنزين. ففين المشكله؟ فكان لازم افك طرمبه البنزين وراجع على توصيلات الكهرباء، وأراجع على هل في سدد بحيث ان الطرمبه مش بتطلع بنزين. ولكن قبل ما افك الطرمبه حبيت اتاكد من الكهرباء اللي واصله للطرمبه، رغم ان انا متاكد لان انا بسمع صوت الطرمبه. ففيشة الكهرباء دي هي اللي بتركب في طرمبة البنزين، 5 أطراف كهرباء زي ما احنا شايفين. ولكن عندي أدخن طرفين، الطرف رقم 1 اللي هو أزرق على أحمر، والطرف رقم 5 اللي هو الطرف البني. تمام، فأنا اختبرتهم بمفك بلمبة، ولقيت ان الطرف رقم 1 ده هو الكهرباء. يعني لما بفتح كونتاكت فبتيجي كهرباء عن طريق الكتاوت، فبتيجي للطرف اللي هو الازرق على الاحمر، فده طرف الكهرباء. والطرف البني اللي هو رقم 5 هو ده طرف الارضي. تمام، فتاكدت ان هما سلام. زياده في التاكيد فكيت بطارية السيارة ورحت للفيشة بتاعت الطرمبة. اهي الفيشة، فاحنا شايفين ان ادخن طرفين اللي هم على الجناب، فده طبعا طرف يقابل الطرف رقم 1، والطرف يقابل الطرف رقم 5. تمام، فحطيت كهرباء تمام على الطرفين دول، ولكن لقيت برضو بسمع صوت الطرمبة، ولكن مفيش بنزين خارج. فكده اتأكدت ان اكيد في سدد. تمام، فكان لازم ابدأ اطلع الطرمبة. ده بعد ما طلعت الطرمبة لقيت اني مفيش سدد. تمام، لقيت فيشة الكهرباء اللي هنا راكبة سليمة، انا عندي فيه طرفين كهرباء. تمام، فشكيت في اني في مشكلة في التوصيلات الكهرباء ما بين الفيشة اللي فوق وما بين الفيشة اللي في الطرمبة. تمام، اكيد الطرمبة راكبة كويس. فطبعا رجعت فيشة الكهرباء بتاعت الضفيرة. فيشة الكهرباء بتاعت الضفيرة احنا قلنا الطرف رقم 1 ده الكهرباء، والطرف رقم 5 ده الارضي. ولما هركب الفيشة في مكانها
الفيشه اللوك بتاعها من الاسفل، فالطرف رقم واحد بيبقى هنا، تمام، ده الكهرباء بيبقى مقابل البنز اللي هو المقفول ده، والطرف رقم 5 الارضي ده اللي هو بيبقى بين ناحيه اللي هو الفتحتين بتوع خروج ودخول البنزين، تمام، ورجوع البنزين، تمام. فانا حددت ان الطرفين، الطرف رقم واحد اللي هو الكهرباء ناحيه الشمال، والطرف رقم 5 اللي هو الارضي ناحيه اليمين، تمام. لما هرجع لطرمبه البنزين تاني، تمام، لقيت اني اهي في صوره لطرمبه البنزين القلب، فطرفين، فلقيت ان في طرف مكتوب عليه سالب على الطرمبه نفسها، وفي طرف مكتوب موجب، تمام. يعني متحدد لي القطبيه بتاعت قلب الطرمبه، السالب والموجب. فطبعا لما شفت الفيشه اللي راكبه هنا، لقيت ان الطرفين معكوسين، رغم ان الفيشه راكبه صح. الفيشه دي راكبه صح، ولكن اللوك بتاعها كان مكسور، فلقيت اني معكوس ما بين الفيشه الاعلى والفيشه اللي من الاسفل. فلقيت الطرف واحد اللي قلنا عليه كهرباء، لقيته واصل بالسالب اللي على اللي على قلب الطرمبه، والعكس. طيب، فانا عملت كده كده اللوك مكسور، عكست الفيشه دي، عكستها، ركبتها بالمقلوب، وجربت ركبت في السياره، وجربت لقيت السياره دارت، لان انا كده الكهرباء واصله سليمه. طيب حد هيسالني يقول لي طب هو ازاي يعني حصل المشكله دي؟ انا لاحظت في سيارات كتيره ان بيبقى الفيشه دي مش موجوده اصلا، ال- الفيشه نفسها بيبقى بنزات راكبه. دي حاجه. الحاجه التانيه ان كان ممكن عشان اللوك ده كان مكسور، وممكن الفيشه دي بتفلت، فقبل كده حد اشتغل عليها فعكس الفيشه بحيث انها تبقى مزنوقه في الراس بتاعت قلب الطرمبه، بالتالي مش هتفلت من مكانها. فالميكانيكي لما جه غير قلب الطرمبه، عدل الفيشه على الوضع الصح بتاعها المفروض، ولكن السلك مقلوب، فبالتالي الطرف الموجب اللي في الفيشه فوق متصل بسالب الطرمبه، والطرف السالب واصل بموجب الطرمبه، فبالتالي الطرمبه كانت بتلف عكس، فبالتالي مش بترفع معايا بنزين. طيب حد هيسالني هيقول لي انا عند الميكانيكي جرب وطلعت بنزين. طلعت ليه؟ لان هو اكيد كان عاكس، هو بيدي في الفيشه اللي فوق الموجب والسالب، فادى في الطرفين الموجب والسالب بما يتفق مع الوضع اللي عليه التوصيله، فطلعت بنزين. لكن انا عندي فيشه العربيه الموجب طرف رقم 1 والسالب طرف رقم 5، فبتبقى عكس التوصيله. فده عطل خبيث كان في عربيه فولكس جيتا. فلما صلحت التوصيله الكهربيه باستخدام الافوميتر معايا، باستخدام اللمبه، تتبعت القطبيه بتاعت قلب الطرمبه، فبالتالي اتصلحت المشكله والعربيه دارت. اتمنى اكون افدتكم، وشكرا لكم.